سلام البنات، مرحبا بكم في قناة خواطر ام ياسمين. كيف العادة وصفة جديدة يعني اليوم ما عندنا جوج وصفات بالنسبة للوقيته ديال البرد وسميتو الكحة للدراري الصغار. اول وصفة غادي نبداها وصفة شخصية عن تجربة شخصية الصراحة، يعني جربتها لبنتي وجدت معاه بالنسبة للكحة. هي الزبدة البلدية. الزبدة البلدية اللي كنستخرجوها من الحليب فاش كنروبوه، يعني كيولي البن. يا هاد الزبده هادي عرفتي راه تجربه شخصيه، راه نفعات بنتي بزاف مع الكحه. اول ما بدات نعطيها ليها مشات منها الكحه. الطريقه ديالها انك تاخدي شويه في العشق بحال هكا، تاخدي شويه وتذوبي على البوطه اللي ندوب. كنت كنعطيها لبنتي في الصباح وفي العشيه، يعني في الصباح اول ما تفيق وفي العشيه في الليل. يعني صراحه راه نفعاتها بزاف، الكحه ما بقاتش فيها. اول ما بداتها عطيت عليها يومين وهي تمشي منها الكحه. مهمه بزاف هذه المعلومه عرفوها. الزبده البلديه ماشي حاجه مضره ولا شي حاجه، ومتوفره. يعني الا ما كانتش في البيوت راه كاينه في الاسواق، كاين في المحلات اللي كيبيعوا الشي ديال البن والزبده والحليب بحال هكا حتى تذوب فوق البوطه. وبطبيعه الحال فاش كتذوب ماشي تعطيها لبنتك ولا ولدك وهي سخونه، ضروري ما تبرديها شويه بهاد الطريقه هادي. ها هي كيف ما كتشوفوا حتى تذوب، يعني معلقه صغيره ولا كبيره بحال هكا. مفيده بزاف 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 بزاف، راه نفعات بنتي بزاف. نتمنى انكم تجربوها لاي وحده عندها بنتها ولا ولدها عنده الكحه، وان شاء الله الشفاء للجميع. بالوصفه الثانيه، يعني هاد الوصفه الثانيه فيها بحال تقول جوج وصفات. هي بغيت نقول بالنسبه مثلا الناس الكبار حتى الصغار الا كانوا باستطاعتهم انهم يشرطوا فص الثوم صغير كل صباح، كنا قد هذا ولا اصغر، يعني على حساب المتوفر. بالنسبه للناس الكبار مهمه بزاف بزاف بزاف. كل صباح تشرطيها على الريق، اول ما تفيقي تبقاي واحد نص ساعه تفطري، كتقوي المناعه. يعني في هذا البرد هذا، يعني عن تجربه حتى هي راه ما تعوديش مع البرد نهائيا. ما يجيكش البرد، كيجيك خفيف، كان جاك شويه خفيف ودغيا يمشي. هادي قد هاد الثومه هادي تشرطيها كل صباح، كل صباح تاخديها، يعني فتره وتحبسيها شويه وترجعي، يعني ماشي تبقاي. ولكن الموالين الضغط اللي كيهبط ليهم ماشي اللي كيطلع، ما اللي كيطلع لهم الضغط راه مزيانه ليهم. اللي كيهبط ليهم الضغط كنصح انهم ما ياخدوهاش، يعني مرات تهبط لهم الضغط بزاف ولا شي حاجه، كنصح ان ما ياخدوهاش. بالنسبه للناس اللي عندهم الضغط كيطلع راها مفيده ونافعه بزاف. وبالنسبه للبرد راها عرفتي، يعني وصفه مجربه 100%، نتيجه هايله. ما تخافيش من البرد، ما يجيكش البرد، يعني ما تعوديش مع البرد. فسطهم قد هكا تشرطيه كل صباح، بعد بنص ساعه تفطري. الوصفه الثانيه اللي نيت هي ديال الثومه، فيها فص الثوم. هادي من الدراري الصغار الكبار، اي شخص يقدر ياخذ، الا الناس اللي عندهم الضغط كينزل. فص ثوم وزيت زيتون. تاخدي فص ثوم تقطعيه، ديريه في شي معلقه هكا، وتكبي عليه شويه من زيت الزيتون، ديري على البوطه حتى يغلى وطلق واحد شويه، يعني واحد دقيقه ولا جوج فيما تسخن الزيت ويطلق معاها طلق معاها الثومه، طلق المذاق ديال الثوم. وبطبيعه الحال بالنسبه للدراري الصغار ملي تبغي تعطيها لهم ضروري تبرديها. وهاد الثومه هادي استوى، يعني ما تعطيوهاش اليوم. هي شويه هاد الوصفه شويه على الدراري الصغار بالنسبه للريحه، يعني يقدروا ما يسرطوهاش، ولكن بالحلوه بالشكلاط تنفع معاهم. يعني يقول لي هو سيرو، ها هو سميتو عطيه طريه في شكلاطو يشربها. لين دير لين هي بدات كتغلي شويه غادي تطلق. دائما كيف ما كنقول لكم، مالين الضغط اللي كينزل
اللي كينزل ما ننصحش ان ياخذوا هذه ديال الثوم، هي مفيده بزاف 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 للبرد، كتقوي المناعه، ما يبقاش الكحه، ما بقاش هذيك الرعشه اللي كتجي في البرد. هي كيف ما شفتوا هي غلات هنايا، يعني نخليها تبرد هكا وهي الثومه موجوده فيها حتى تبرد، ونصفيها ونعطيها يعني اللي مريض بالبرد سواء كبير ولا صغير. ولكن مالين الضغط اللي نازل لا انصح لا انصح لا انصح. اما الناس اللي كيطلع عندهم راه مفيده الثومه مزيانه اليوم بزاف. وهادو هما وصفاتنا اليوم، نتمنى ان ينالوا اعجابكم وانكم تجربوهم، وراه مفيدين بزاف عن تجربه شخصيه، لا بالنسبه لهذه ديال الزبده البلديه، لا هذه ديال الثومه والزيت وديال فص الثومه كل صباح، عن تجربه شخصيه الصراحه. راه عندنا في الدار راه كل واحد مجرب وصفه من هذه الوصفات، وهذه مفيده بزاف، جربتها لبنتي نفعت معاها، هذه كذلك جربتها اختي نفعتها بزاف، وهذه امي جربتها الصراحه كل صباح كتاخذها راه نفعتها بزاف، ما كيجيهاش البرد. نتمنى ان ينالوا اعجابكم وتجربوهم، والشفاء للجميع ان شاء الله، وتبقوا دائما في صحه جيده. وما تنساوش كيف ما كنقولوا دائما قناه خواطر ام ياسمين، ما تنساوش التشجيعات ديالكم ليها، ولي لايك ديالكم ولا كنتي اول مره تزوري القناه ما تنسايش ديري ابوني باش توصلي بكل جديد. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد.